السلام عليكم، واش الاخوان كلشي بخير؟ هي القضية غادية كتزيان ان شاء الله. هما المدرسة ولاو خدامين، خدامه وحده باقيين جوجات، شي العام الجاي هذا تخدم. الاولاني اللي فيها الراعي اللي خدام. ايوا هما البقعات نادي زيانو. اسكت سولتوني على الموبلاش اللي كتلحت ليكم، قلتو لي من البلاصة راه سميشة، راه كاينه حي مبروكه، هادي سميشة حي مبروكه. هاهي الطلعة ديال الراشديه، القنطرة، هادي الطريق اللي كدير المشروع وكدير العين تشكي. هي هادي الطريق اللي كدير عين المشروع. ها l'autoroute هي هادي ديال الرباط ولا ديال كازا، ملي تيجي من الرباط ولا شي حاجة كتمشي هابط من الشارع. ايوا هاد البلاصة كيقولها حي مبروكه، جات حدا جنان الزيتون. البرد، ها هو جنان الزيتون. ايوا قلتو لي شحال كاين من الموبل، كاين تقريبا شي 105 ديال الموبلات اللي كاينين. وقلتو لي واش كل سميتو بالنسبة للبارتمات ماشي كلشي فيه 3، كاين البارتمات اللي فيهم غير 2، بحال دابا هاد l'étage هاد l'immeuble كامل فيه البارتمات ديالو غير 2 ماشي 3. وكاينين الاخرين اللي كتصورت لكم هادوك فيهم 3 2 حماحم، هادو هنا فيهم غير حمام واحد وجوج بيوشه وصالون وكوزين. المهم انا نوريكم الصاله ديالها كي دايرة، وشي هي الصاله ديالها زوينة ماشي. ها هي بحال هاد الصاله، عندك هنا الكوزينة. عندك هذا بيت ناس. عندك هنا البيت الاخر. هذه هنا lavabo toilette، دايرين هنا بلاصة الدوش. يعني باقا هنا قاعدة، خاص باقي يلاه خرجوا السبابة، باقا ما دخلوش صحاب ال ménage. داكشي علاش كيبان لكم هاد الزبال وداكشي. المهم ها هي كتشوف هنايا في المحمدية، حتى الشجرة هادي شوكية، حتى الشجر ديالها بجوج شوية. ها هو البحر كيبان من هنايا، البحر ديال المحمدية. الديور ديال الناس الاستفادة اللي غيستافدو هما اللي غياخدو هاد. ايوا الله يسهل على اي واحد وكل واحد وزهر. دابا غير القرعة. بالنسبة ل l'étage كاين كل étage فيه 5، بحال l'étage دابا هنا فيه 5 البارتمات. المجموع كامل في l'immeuble كيكونوا شي تقريبا شي 25 appartement، ولا حيدتي المواكز بحال هادو ما فيهمش المواكزات، بحال كاين 20 appartement. وكاين اللي كتكون 2 بارتمات في السفلي، 3 5 على حساب بارتمات كي دايرين، واش فيهم المواكز ولا ما فيهمش. وبحال هاد الصف اللي غادي الاخرين ديالهم فيهم 7 البارتمات في l'étage، ودايرين فيهم l'ascenseur. هذا الصالون الاولاني، كل واحد هو في الصاله كيف دايرة ديالها. دابا بحال هاد l'immeuble كامل بحال هاد l'appartement طلعت الفوق. ايوا بقات خاصها واحد السيقه، تواليت، بلاصة الدوش، باقي خاص الروبينيات. ها البيت. المهم اللي عارف انايا في هاد الشهر واحد غيبدا، يعني غيبدا التسليم، الناس اللي استافدا غيبدا ياخدو. كاين اللي ما تقنعوش، كيكون عائلة كبيرة وداكشي، كاين اللي ما تقنعوش. إيه بنادم ما عندو ما يدير غير الصبر وصافي. هادو ساير بحال فيها 2 بيوش، هادي فيها بيوشة كبار، هادي بيت كبير تبارك الله. هادي هنا تواليت. الاخرين شمال الكبار هي اللي متيسعين. على دوك فين ثلاثة البيوتات. هادو اللي بقاو على اليمين فيهم ثلاثة البيوت وجوج حماح، وهادو اللي على اليسار الصف كامل مشى فيه غير جوج بارتمان، في سميتو في البارتمان فيه غير جوج بيوت، جوج بيوت وحمام. وعندك فين كاينه ديك الباريطه، ديك الباريطه اللي كتبان لكم بالبيض من الشمايه، ومشى هذاك الصف حتى الراس. هذوك الديور كاملين فيهم ascenseur. هادوك هادو ملي كنصورو ليا هادو ما فيهمش. بقى والو، بقى الطرقانه كيصاوبو فيهم. واحد الشهير يبان لك زربو على داكشي، خفن الزربان ما عرفتهم كيفاش داروا لهادشي. ايوا على 13 هنا، الله يعطيهم الصحة. خاص كلشي هنا كيخدمو غير بالعطش. شحال الاخر هذا كتبقى الشركة خدامة تحيد الريتوشات اللي خليه. هذا الجامع ها هو قريب، قريته هو والو، بقى فيها شوية الصباغة، finition خفيف يبان لك مشى. واش القضية كي ولاش بلاصة كانت أرض فلاحية، عرفتش كانت كتجي فيها شي بطاطا وشي مطيشة، ما تسقطش بها منا. شو دابا بلاصة المطيشة ناضو ديور، راه باقي الناس مورا الجامع، باقا في الحاشمية باقي كيزرعو. ايوا هادشي الخوت اللي كاين في هاد الفيديو. اللي عجبكم الفيديو خلوا لينا شي like، شي commentaire زوين. الله.